شوف يا خميس، لما تيجي تقطع لازم السكينة تبقى حامية، ولما تقطع تقطع بالعدل علشان الزبون يرجع تاني. حاكم في مهنتنا دي لازم الواحد يبقى أمين. خد بالك وركز معايا وتبقى ايدك ميزان. شايف؟ وريني كده. ها جدع جدع يا خميس. عايز العيال يقولوا عليك ابو دمعه، اقف عدل كده واسلب طولك وامسح دموعك دي. انت راجل ابن راجل، ولما حد يضربك بسكينه اضربه بالسلاح، فاهم؟ يلا في شغلتنا دي يا خميس السلاح لازم أن يبقى حته منك، لازق لزقه الجلد على العظم، وطول ما هو في يدك الناس هتعمل لك ألف حساب. عشان كده لازم تعرف كل مسمار فيه وتعرف كيف تضرب بيه. ودلوقتي لما أعلمك كيف تنشن وتضرب. إيه ها بس كيف؟ أيوة زين. عينك هني وهني وعلى الشخص اللي هتضربه. جاهز؟ اضرب يا خميس. يا كل ده ذنب مين فينا ده يا امه؟ ذنبك ولا ذنب ابويا ولا ذنب خالي ولا ذنب انا؟ ولا غرست في دنيتكم بكيفي ولا غصب عني؟ ولو كان في اللي هو الغصب عني اكيد بعد كده بقى بكيفي، يعني ملطوط ملطوط، كلنا اترمينا في صفيحة واحدة، ما عادش فارق بقى مين ظالم مين مظلوم. فاكرين روحنا ياما هنا وياما هناك، واحنا في الاصل اضعف من ورقه بفره واقل من نفس سيجاره. حب الدخان معبئين الدنيا كده، وتيجي هشه ايد وتمحينا. قمر، النبي كان نفسي أبخرك قبل ما تنزل. صدق اللي قال، القلب غال. قلبي مش مطمن للمشوار ده شوق. بالعكس، ده المشوار ده بالذات لازم يكون قلبك مطمن. هو انت مش ضميرك كان ناقح عليك عشان متخاصم مع افندينا؟ اديك رايح تقابله وتاخده في حضنك وتصلح اللي انكسر. تصلح اللي انكسر؟ خليتك على بعضينا يا شوق. انا حطيت ايدي في ايد الد اعدائه، ودي مش سهله اللي زينا. انسى ازاي ان خميس ده في يوم من الايام كان في مقام ابني؟ زي ما هو نسي في يوم من الايام انك الخال وعينه زغت وبص على مراتك.
حبيب قلبي، عايزك ترجعي راسك مرفوع لفوق، تغرف على قد ما تقدر من حقك عنده. يلا يا سيدي الرجالة، مش عايزك فهمت ابو سنة ينفذ ازاي، واول ما يصدق يغدر بيهم هما الاثنين. عرفت يا براء هتعمل ايه؟ هلا عرفت يا حاج، انا مستني اليوم ده بفراغ الصبر. يلا بالسلامة. باذن حاج. براء. ايوه حاج. خلي بالك من نفسك يا براء، خلي بالك من نفسك يا ابني، كفايه عليا قوي خساره واحد، فاهم؟ ما تخافش يا حاج، ما تخافش. مع السلامه. يلا رجاله انا عايزك تعتبر السفريه دي استجمام راحة بال عشان نمسح كل اللي فات ونبتدي من اول وجديد. بتنسي يا عمودي؟ مفيش حاجة بتتنسيش، كله بيتنسي. تفتكر أنا هقدر أنسى اللي أنا عملته؟ لما تحسبيها صح هتكتشفي إن كان لازم تعملي كده. يا بنت خلاص كفايه، راجلي بقى يا لهوي، هو انت لسه عايش؟ مش وقته يا اخي، حرام عليك.
ومتفقين مع المعلمين على كده. علي خلي اللواء من خروجهم واحنا نبلغ العمليات. تمام. في الجامعة على فين هشوب؟ بجاشي. ايوه بجاشي اللي جاي لك. ماشي ماشي يا ونيلة. ايه؟ انت دخلت هنا ازاي؟ ابو سنة لو جه ولقاك هنا هيعلقك. ابو سنة مين والناس نايمين؟ ابو سنة اللي عايزة تاخد فلوسه وتهجي؟ هج؟ انت عايز مني ايه بالظبط؟ انت اللي عايزة مني. عايز انا اخلصك واخلص الناس من سمك. انت اتجننت يا راجل انت؟ ايوه اتجننت زي كل الرجاله اللي عرفوكي. بجاشي بس انا بقى معايا فلوس كتير، تعال ناخدهم انا وانت ونهج سوا. نهج؟ وانا خاين زيك؟ خلاص خلاص يا شوق، انت لازم اتعلم عليك. لازم تكون اخرتك زي اخرة كل مرة فاكرة. اخلص يا بنت الكلب. اه يا بنت أحس بمرارة الوجع من غير صوت. تاريكي شايلة كتير أوي يا كرامة، مسجونة جوه سكيتك واحنا مش حاسين بيكي. We'll be right back.
بالظبط يا باشا؟ وقعت يا نوح؟ وقعت. وقعت يا باشا؟ هو انتوا اليومين دول بتقفشوا الكمال؟ لا بنقفش البضاعة. بضاعة؟ بضاعة دي يا باشا؟ البضاعة اللي لقيناها في وسط الجمال يا نوح. لا معلش بقى يا باشا، البضاعة دي مش بتاعتي، أنا ما أعرفش عنها حاجة. البضاعة دي بتاعتكوا أنتوا اللي جايبينها معاكوا. آه عايزين توقعوا نوح وترموا بلاكم عليه. أنا سليم يا باشا، أنا سليم يا باشا. الكلام ده بقى تبقى تقوله في النيابة. أيوه هقول في النيابة، هقول في النيابة. أنا خلاص خدت طريقنا يا باشا، أنا خدت طريقنا يا باشا، أنا خدت طريقنا. هاتوه. أيوه هاتوه. أنا هقول النيابة خدت طريقنا. دلوقتي بتقولي لي روح لها تاني؟ دلوقتي بتقولي لها ابنك اللي في بطنها ما رضيتيش بيها وهي رقاصه بتحبني، انما راضيه بيها دلوقتي وهي محبوسه وبتكرهني؟ ضاعه وبطلبني ربنا قسمهولك وكل شيء بأوان يا ابني. بزيادة بقى يا ابني، بزيادة. احنا افترينا يا امه، احنا افترينا، والرد لسه معلم على وشينا من بنت الباشا، لسه مكويين بنار الضنا اللي راح قبل ما تشوفه عيني وقبل حتى ما تلمسه ايدي وقبل ما اشم ريحته. النار دي انا مكوية بيها اكتر منك يا حبيبي. النار دي شالت الغشاوة يا امه وخلتني احس بوجع كرامة اللي مش قادرة تصرخه، وغلقان فريدة اللي حرق ابني، على ابني في بطنها، وظن رمانة اللي وقفت للدنيا كلها وقفشت في حتة مني جواها. لا يا أمه كفاية. انت بتحاكمني، بتحاسبني وعايز تشيلني الليلة بحالها، وكل ده ليه؟ عشان وقفت في ظهرك وخليتك كبير السوق يا فندينا. انا نفسي اعرف قلبك ده ايه. قلبي زاح الكل وحطك مطرحهم، داس على اعز الناس واخرهم الخير لاجل ما تقوى وتحمينا. هو ياما علشان نكبر لازم ندوس، يعني علشان نقرب لازم نبعد؟ مين اللي قال ياما؟ مين اللي قال؟ ليه حطيتي قدامي كل حاجة وعكسها؟ انت كعبلتيني ياما، انت كعبلتيني، شايلتيني هم دنيا انت بس اللي عايزاها، ربيتي جوايا شطاري، ربيتي معايا يا أمه، خليتيني عايش عمري كله مستني الموت في أي لحظة، كنت سيبيني يا أمه عايش زي أي حد، كنت سيبيني عايش زي أي حد هيموت برضه، بس بعد ما يكون عايش يوم واحد من غير خوف. ليه يا امه؟ نزل السلاح، نزل السلاح ده الخال. افتح الباب بسرعه. عبد الله على السلامه يا خال. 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 رجع الحمام، رجع الحمام. عبد الله على السلامه يا خال يا حبيب قلبي. عبد الله على السلامه يا خال. عبد الله على السلامه يا خال. انا اروح ابلغ افندينا بسرعه. الخرج يا افندينا، الخرج يا افندينا.
خان رجع. الخيل يا ماما، الخيل بره. زاز. ايوه يا حاج. خال جيت وقتك يا خال، وحشتني. اه خال، اه خال، يا ولا قوم، قوم يا خميس، قوم يا ولدي. أنا خلاص كرامة طلع أصدق من كلامك يا ضويا، وطلعت بتمشي. قوم يا خميس، حتى دي مخبيها عني. قوم يا خميس، أنت أقوى من موت يا خميس. قوم، الموت مش أقوى مني علشان ياخدك مني. أنا شايف ابني يا عمو بيضحك لي من بعيد. قوم يا خميس، انت اقوى من الموت يا خميس، انت اقوى من الموت. ده انا ضاوية، انا اكبر من الموت. قوم يا خميس، قوم يا خميس، الموت مش اقوى مني. لا يا خميس، الموت اقوى منك. لا يا خميس، الموت اقوى منك. لا يا خميس، انت اقوى من الموت، انت اقوى من الموت يا خميس. انت انا قدك يا موت. انا ضاوية، انا ضاوية.